اهلا وسهلا فيكم اليوم على صفحة حيدر Electronics. اليوم بدنا نقدم لكم تليفون مميز جدا اللي هو Elephone C1 Max من شركة Brands Tech، الوكيل الحصري بلبنان. حنعمل له unbox ونشوفه سوا، خليكم معي. okay، هلا هذا هو التليفون، حنشوف مميزاته. اول شي بنبلش الكاميرا 13 ب5، عنا 2 جيجا RAM، عنا fingerprint، 2800 ملي امب البطارية، MediaTek processor quad core، fast charge، 4G LTE، 6.0 الشاشة 6 انش، و Android 7.0. خلينا نستعرضه سوا. okay، هذا هو التليفون مثل ما شايفين. عنا هون ال power، ال volume، كاميرتين، fingerprint، ال flash، speakers، charge اللي هي مايكرو. عنا هون مطرح ما بنحط الخط والسماعات. نشوف شو في بالعلبة. في عنا حماية للشاشة، عنا cover، عنا charge، السماعات وال cable. okay، هلا خليني اشرح لكم عنه وندوره ونشوف. طبعا نحن عندنا خدمة ال home delivery عبر شركة ارامكس و fast delivery، ولراحتكم فيكم تدفعوا بال OMT ونحن بنودينكم بالارامكس، بيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان وكل دول العالم. هذا التليفون هو سعره 215 دولار بس. okay، هيدا هو برنامجه Android، يعني مش انه شي غريب او برنامج غريب، برنامج Android. هيدي الكاميرا. okay، مثل ما شايفين، كاميرا واضحة حتى بالإضاءة المنخفضة. والزرار ال back والهون موجودين تحت. okay، وهيدي هي. لأي أسئلة، لأي استفسار حابين تعرفوه، احكوني على الرقم على الواتساب please، وأهلا وسهلا فيكم.